سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير، اموركم على ما يرام. اليوم البنات جيتكم فيديو جديد في نهار جديد، في produit جديد اللي نهضركم عليه واللي déjà كنت هضرت عليها البنات في واحد الفيديو، في اول فيديو من فيديوهاتي السابقه، من اول فيديوهاتي في القناة كنت هضرت على trois les produits هما اللي عاودت هضرت عليهم لل rappel وللذكر. الناس اللي باقي ما عارفينهمش واللي باقي ما عمرهم استعملوهم، بغيت نهضر عليهم واحد واحد باش نعطي كل produit حق ديالو. donc هاد النهار جا الدور على هاد ال produit هذا ديال Ordinary. هذا البنات c'est un multi-peptide sérum for hair density. هذا البنات سيروم الشعر هذا. كيسان نتوما البنات اللي عندها تساقط الشعر، البنات اللي عندها شعر خفيف، البنات اللي ما عندهاش volume في الشعر، البنات اللي شعرها كيطيح. انا البنات كنت دزت عليه واحد المدة شعري بدا كيطيح بوحدو، كيطيح يطيح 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 حتى صافي بديتي كتحسي بالخويات في شعرك وكتحسي بشعرك صافي القدام شعرك صافي مشى. وكنت déjà انا استعملته صافي un an وعجبني بزاف وبقى لي في بالي انا هذا هو ال produit ملي يبقى يطيح لي الشعر غادي نبقى ناخذو. وكنت جربت produits وحدين اخرين ما داروا لي والو، وانا نتفكرو ومشيت شريتو عاود خديتو عاوتاني. وبحق البنات sur place، والله العظيم الا l'efficacité sur place. رجع لي شعري فيه داك les baby hair، هادشي عامر من القدام، عامر baby hair، عامر عامر عامر. donc البنات هذا الشعر ديال c'est un sérum concentré pour les cheveux ayant l'air plus épais، dense، volumineux et sain. فهمتوا البنات؟ يعني الشعر باش يكون عندك واحد الكثافة في الشعر ويكون volumineux، يعني فيه ال volume و زعما صحي. انا البنات خديته بحقيقه، ما الله يرحم الوالدين بهذا المعنى. من بين السيرومات ديال الشعر الزوينين، كاين واحد البنات كيبيعوا des marques في المغرب عجبوني، ولكن باش يصيفطوا لهنايا القضية غاليه، باش تاخديه هو بواحد الثمن وتجيك livraison هنا كيتقام غالي. وخا ناخذ هذا كنوض نايضه. في حق غزال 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 غزال، كيطيح ب25 اورو البنات. بحق من بين السيرومات اللي واعرين الشعر اللي عندها البنات كما قلت لكم تساقط الشعر، هانتوما مبقى فيه والو، خاوية كتصفر. هاهي باقا واحد شوية نديروها حاليا. طريقه الاستعمال ديالها البنات، طريقه الاستعمال ديالها كديرها البنات قبل ما تنعسي. هاد كتشدي هادي، شفتي هاد اللعيبة هنايا كتبزبزيها من هنايا، كتبزبزيها، كنهضر لكم مغربية قحانيه. كتشديها كتبركي عليها باش كيطلع لك السيروم هادشي، كتشقي بها راسك. ملي كتشقي بها الجهة اللي عندك فيها الخويات، فهمتوا؟ ما تبقاش شايفيها. ايوا ملي كتشقي بها راسك البنات كتعمري مزيان داك الشقاقي ياك. وملي كتعمري البنات الشقاقي هانتي كتخوي كتحطيها، كتشدي هاد صبيبعاتك وكتبقاي البنات تماصي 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 فروه راسك وتماصي داك ال produit يدخل لك في الجلد ديال راسك، فهمتوا؟ تماصي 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 البنات وصافي تمشي تنعسي. وما كيعطيكش ملي كتفيقي ما كاينش داك effet ديال الزيت، ما كاينش داك effet ان شعرك فازك بالزيت ولا شعرك فازك، شعرك كيف ما هو كيبقى، فهمتوا؟ هذا هو اللي عجبني فيه اكثرية، ان ما كاينش داك l'effet ديال الزيت ولا كيرجع لك شعرك مزيت. يعني كنت دايرة الشوشوار ولا دايرة ال plaque ولا quoi que ce soit شعرك كيبقى مزيان، فهمتوا؟ وشعرك كتبقاي تحسي، انا نقول لكم سيمانه حتى 2 سيمانات كنحس بان الزغب كتقيسي فروه راسك. البنات اللي عندهم الخويات كتحسي بواحد الحروشيه، هذاك يعني الشعر طالع لك، فهمتوا؟ الشعر طالع لك في داك البلايص اللي عندك خاويين وكيبقى طالع كيكبر كيكبر يرجع لك شعرك كيف ما كان. هذا ما كان البنات، وهو مزيان انك تعاودي تستعمليه ديما، فهمتوا؟ انا une fois صافي بدا كان une fois حنا معكازينه، une fois بدا الشعر كيكبر لي وكيطلع لي وكنحس داك ال baby hair وكنحس داك الشعر هكا كي صافي، انا بحق قرعه وحده طلعت لي الشعر وكنت باغا ناخذ غير عجز نزيد ثاني زعما باش نكمل. دابا نعاود ناخذ obligé من بين les produits اللي كنحماق عليهم البنات. حقا خذوه خذوه، فلوسكم حلال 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 حلال. في حق هاد la marque Ordinary franchement c'est une magique، والله العظيم البنات من بين les marques اللي انا je suis fan، فهمتوا البنات؟ انا كنصحكم تاخذوا هذا ال produit، راه كينبت، راه كيطلع الشعر البنات وكيعطيك ال baby hair، وداك ال baby hair راه كيطول حتى هو كيرجع شعر، فهمتوا؟ والخويات كيعمروا. هادشي اللي كان. انا راه كنت فقدت الامل والله العظيم، كنت كنقول ويلي استغفر الله ما بقى لي الشعر، مشى لي الشعر. surtout بالنسبة للمراة الشعر هو اللي جمال المراة، راكم عارفين. ايوا هادشي اللي كاين البنات. اللي بغات تاخذ n'hésitez pas البنات، 25 اورو انا كيتقام عليا. ما عرفتش ب les frais de livraison ولا بلاش. انا كناخذ غير par internet من سيفورا ولا من نوسيبي على حسب. وداك النوبة كنت خديتو، مشيت لسيفورا حيت ما كانوش كيبيعوه، وخديتو sur place. هاد كانوا كيصيفطوه، ما كانش عندهم في ال magasin، ودابا رجعوا كيجيبوه ال magasin. هذا ما كان على فرنسا البنات. انا في ميس، ما كنهضرش على chaque ville différente، chaque département différent، ما كنهضرش على جميع، حيت كاينه شي تقدر تمشي ما تلقاش، تقول هادي كتكذب علينا ولا. انا في ميس، كنهضر على ميس في la France، هادشي اللي كنهضر عليه. اللي باغا تمشي لسيفورا ميس راه موجودين. هذا مكان. و de toute façon خودي livré عندك في الدار حسن لك تمشي ثاني، surtout حنا عندنا غير الشتا والبرد والغيام، ما بلا ما تمشي مع الدواء مع راسك، سيري livré اللي عندك للدار ولا زي نايضه. هذا مكان البنات. donc اللي بغات تاخذو n'hésitez pas، واعر واعر واعر، 5 étoiles. هذا مكان البنات. donc نتمنى نكون خففت الظريفة على قلوبكم، نتمنى نكون فدتكم، ونتمنى تكونوا على خير وبخير. هذا مكان. donc نتلاقاو بنات فيديو لاحق. السلام عليكم، bye bye.